شو حبيته للفيلم؟ ايه بابا. بابا خالي عيشة قول منيحة مو هيك؟ ابني ليش عم تتصرف هيك اليوم؟ لك شو صاير لك؟ نحن ضيوفها ما لازم ناخذ راحتنا. هي حلوة كتير. شو هالولد؟ ليك ابني لسه قدامك كتير لتعرف عن النسوان، فشو رأيك تنام هلا؟ طيب. يلا اشلح كنستك. يلا ابني يلا. برافو عليك. يلا. بابا شو رح نعمل بكرة؟ ما بعرف، بكرة الصبح بنشوف. يلا هلا نام. شو بتشرب بالعادة؟ شاي ولا قهوة؟ في عندك بيرة؟ تفضل امسك. نام فورا. هنن هيك الأولاد بيناموا فورا. هاي اللي بالصورة أمك مو هيك؟ وهذا أخوكي؟ ايه اثنيناتهم توفوا. آسف العمر إلك، الله يرحمه. حادث سيارة ولا شو؟ لا، بيناتهم 4 شهور. وأبوكي ليش ما في صورة لإله؟ ليك أنا ما بحب أحكي كثير عن هذا الموضوع. ليش يعني؟ بالعادة البنات بيحبوا آبائهم كثير. شو متزعلين أو شيء؟ ما دخلك.